طوموبيله كتخلع تبارك الله. ال couleur green shadow lime، toit noir mat، spoiler وال diffuseur بجوجهم en plastique. هذه واحد القضية اللي ما عجبتنيش. عندنا واحد ال caméra de recul هنايا. الطوموبيله ما فيهاش 360، logo Dodge. وعندنا هاد les deux feux arrière تبارك الله اللي جاو زويونين، كيشعلوا كاملين بالليل بالليل. وواحد القضية في ال Dodge اللي خصك تعرفها هي la trappe à essence فين جات بلاصة، حيت غادي تبقى ديما تمشي للبومبا تعمر. جات في هاد le style américain old school، كتحل، كتدور، كتعمر وكتسد. وال consommation ديال الطوموبيل هادي 20 لتر 100 في conduite normale، الا كسيريتي كتوصل حتى 30%.